هذه السكين تصميمها مستوحى من تصميم سكاكين الإيطالية الكلاسيكية، السكين اللي شايفينه بأفلام عادل إمام. هذه السكين جدا جدا مشهورة لأن تصميمه غريب ونوعا ما قتالي، بس سكينة نوعا ما تقدر تقول مو حيل عملية، لكن جميلة وغريبة. وشركة جانزو صنعت من هذا السكين بجودة عالية، بمعدن 440 C، بقبضة معدنية، وخلى تطعيم خشبي من خشب أبرنوس اللي هو أقوى خشب بالعالم، فسوتها بتصميم وجودة جدا عالية، وبسعر شقد؟ 40 ألف دينار لسكين بجودة عالية، مو أي سكين عادية. ومتوفر النسخة السوداء بسعر 43 ألف دينار. فإذا تحب تكون عندك سكينة تصميمها إيطالي، صناعتها حديثة، بقفل دقمة فتح سريع، وبيها تطعيمة خشب، فهذه سكينة جدا مناسبة، متوفر منها بلون معدني وبلون أسود. للطلب والاستفسار راسلونا واحنا بخدمتكم، وحياكم الله.